بسم الله الرحمن الرحيم. قصة وقصيدة. هذه القصة هي قصة حنش الجوفاء، وهذه القصة حدثت لجحران الغامدي من قرية الجلحية إحدى قرى غامد المعروفة. قام جحران هذا خذ أهله وحلاله ومعه ثور هلكان، لأن الديرة كانت ما فيها شك، هلكان ما يقدر غصبا يمشي غصبا يتحرك، وراح الجار هذا وبقي عند جاره هو وأهله يشتغل معه كعادة العالم. فبي مدة سمن هذا الثور، طاح في خير وطاح في نعمة، فأكل وتعرف جاي من جوع أكل ثم سمن الثور كبر. كان فيه اثنين أعجبهم هذا الثور من القرية الجوفاء، أعجبهم هذا الثور. قال الثور هذا ما له ليش ناكله، لكن كيف ناكله، كيف نذبحه ناكله، مصيبة هذه. قال واحد أنا عندي الطريقة. شنو الطريقة؟ قال أنت خذ لك شوية قضب برسيم وندخل على الثور شايف في الليل، وأنت مد البرسيم، الثور بيقوم يمد لسانه عشان ياخذ اللقمة دي البرسيم، وأنا لا مد لسانه معي سكينة بمسك لسان الثور واقطعه واخليه يطلع. بعدين بقيت القصه عندي انا. قاموا فعلا عملوا هذه الطريقه. احدهم اخذ غطت البرسيم ودها للثور، فمد هذا الثور لسانه شايف على اساس انه ياكل برسيم، فمسكه الثاني وقطع لسانه. المحل مفتوح. صاحب البيت اصبح الصباح وجاي يتفقد، واذا بالدم، الدم من المرأة، خرج يصيح. ايش الدم هذا؟ الثور قد صابه مصيبه، خرج يصيح. شافوا هم كان في طريق من امام البيت، طريق رجل يمرون الناس سبيل، جو مارين كانهم مارين الاثنين دول. ايش بك يا ابو جحران عسى ما خلاف؟ قال الثور، قالوا ايه هذا الداب اللي ذبح في فلان وذبح في فلان، هات الثور ذكوه الحق ذكاته. والله هذا الداب صرم انطلت عليه الحيل. اخرج الثور وذبحه وقسم الثور، بس جاء توكل على الله في الحول. ربك سبحانه وتعالى عندما أراد أنهم ما انتبهوا للرأس، تركوا الرأس عنده. وخذوا اللحم وراحوا. لما جوا عند الليل جت زوجته تفتح تشوف ذا، ولا اللسان ما هو فيه. قالت الثور ما في لسان. كيف ما في لسان؟ قالت والله ما له لسان، مقطوع لسانه. كيف مقطوع لسانه؟ فضيحة. استصاب كيف يعمل؟ علي جماح كان رجل مثيل ورجل عارف، هو من جماعته، فقام نزل وراح لعلي جماح. نزل راح لعلي جماح قال يا عم علي حصل كذا وكذا وكذا. الحين الرجل اظنهم خدعوني، اظن قال ايش تقول انت؟ قال طيب خير ان شاء الله، انا بكتب لك ورقه هنا، وانت شايف بعد صلاه الجمعه تعطيها الفقيه، يقول يا فقيه خلوا الجماعه ينتظرون شويه وقروا لهم الورقه هذه. ما كان حد يقرا قدامه، لا حد يعرف يقرا. قام كتب له علي جماعه قصيده، طبعا فيها رد وفيها بدع وفيها رد. البدع يقول ايش؟ يا سلامي على النون الذي ما نحس بصايره، يا محمد روينا يوم قالب تجي ونعود اضمع، يوم ما بتجينا والمنال تريع الدم، خلف ما قال والناس بيعيش نصم والنص بيحة. نحمد الله جاب الرزق والعقل عود في جماعة، والعصور القديمة جت لمن قال وغبني لها ضام يعقوب يوسف واخرت منزل في الجبراء. الله يا حنش الجوفا يحيلك بحسن بصايره، يوم خليت 100 ثورة في الدار و100 عود نظمة، خلت على الحلال وتالي الناس محصي عدهم، وتعدي على جحران تقطع نصيبه من صبيحه. انت ما تستحي من الجاره ولا تذل من الجماعه، تحسب ان المذهب يا حنش به يضيعون اهلها، لو يبيعون زاران عيوا عليها الجبراء. عوضوها الجماعة بثور أحسن من ثوره وأفضل، وزادوها بعض الأمور المادية، وتوكل على الله ورجع إلى بلدته.
ولم ينسوا أهل الجوفاء الكرماء إرسال كسوة للشاعر علي بن جماح